انا دايما بقول لو التتبيله مظبوطه خلاص النتيجه مضمونه، كل حاجه جميله هتحصل جوه الصينيه دي بتبدا من اللحظه دي. بس قبل ما ابدا الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وفولو عشان تشوفوا كل جديد. اول حاجه هجيب صينيه كده وارص فيها البطاطس بتاعتي وانزل عليها ببصل كتير جدا. السر كله واساس الاكله دي هو البصل. هنزل عليه بالبهارات وهي معلقه كبيره من كل حاجه، مرقه دجاج، فلفل اسود، ملح، سماق، دبس رمان، واخر حاجه معلقه كبيره عسل وشويه زيت. هقلبهم بقى كويس جدا وافرك البصل كويس بالبهارات. ولو وصلتوا معايا لحد هنا ما تنسوش بقى تدعموني بلايك وفولو وتقولوا لي رايكم في الكومنتات. هجيب الفراخ وادعكها كويس بالبصل واحاول ادخل التتبيله تحت الجلد كده، ولو مفتحين الفراخ فتحات صغيره بالسكينه هتكون افضل. هعمل الكميه كلها واسيبها في التتبيله اقل حاجه نص ساعه. بعد ما سبتها تتبل هخرجها وادخلها الفرن وهي متغطيه على درجه حراره وسط. هسيبها في الفرن ساعه وبعدين اشيل الغطا واديها بس لون كده تحت الشوايه وبس كده. ممكن تقدموها مع رز بالشعريه او بالعيش البلدي بتبقى حلوه قوي. وبالهنا والشفا.